درس النهارده يا شباب بيتكلم عن مقارنة ما بين طرق تغيير حجم الوثيقة في برنامج ادوبي انديزاين، وازاي نقدر ان احنا نستفيد من السكريبت الاحترافي كويك ريسايز من شركة اي دي اكستراس. فخلينا الاول نشوف الطرق اللي احنا ممكن نستخدمها داخل ادوبي انديزاين عشان نقدر نغير حجم الوثيقة قدامنا. احنا هنا عندنا مشروع عن دليل ارشادي لصيانة الحدائق. طيب الدليل ده عبارة عن 60 صفحة، بيتكون من زي ما انت شايف كده، في عندك اطارات نصية، وفي عندك رسوم، وفي برضو عندك جداول، تمام، وعندك طبعا خطوط ارشادية. فعايزين نشوف تأثير او طريقة تغيير حجم الوثيقة داخل الديزاين ونقارن بينها وبين السكريبت. طيب انا هبتدي الاول بالطريقة اللي هي الاولانية، يعني في عدة طرق عندك داخل انديزاين لتغيير الحجم. خلينا الاول نشوف الطريقة اللي هي الاولانية اللي احنا هنغير بيها السايز. طيب الطريقة الاولانية ان انا بستخدم قائمة لي اوت، تمام، وهقول له هنا ايه كرييت alternate layout، يعني اعمل لي لي اوت بديل. تمام، هدوس كليك عليها هيطلع لي هنا النافذة دي، البانل اللي اسمها كرييت alternate layout. اول حاجة ادخل اسم، تمام، فانا هسمي مثلا دي اللي هي 50%، يعني هتكون اصغر من نسبة 50%، تمام، وهقول له اديني هنا كل الصفحات. بما ان انا شغال لاندسكيب فانا هختار لاندسكيب. طبعا ده المقاس اللي هو تمام، اللي هو الرئيسي، يعني اللي هو 24 في 20 سم. فانا هاجي هنا هضغط افتح الاند، هضغط نجمة اللي هي شيفت 8 في البي سي نقطة 5، بعد كده اضغط افتح التاب. هو كده ايه قسم 50%، ادي اند نجمة نقطة 5، تمام، ادي مفتاح التاب. اذا الحجم كده قل ايه، قل النص، بعد ما كان 24 في 20 اصبح ايه، اصبح 12 في 10. طيب هنا بقى انا هشيل كل الصح من دول واختار هنا الامر سكيل، انا عايز بس طريقة السكيل اللي هو يصغر الحجم، واضغط على اوكي. بدأ الديزاين ايه يشتغل، تمام. طبعا انت مش هتلاحظ على طول التغيير، ليه؟ ايه السبب؟ لان هو عمل لك alternative layout، يعني لازم اخش الاول عند بيجز، تمام، وعندي هنا ال 50% اللي انا عملتها، يعني دي اصغر من الرئيسيه. طيب هاجي هنا عند السهم ده ودوس كليك على الديليت alternate layout، يعني همسح الحالي، تمام. هيقول لي هنا ايه، انت متاكد؟ هقول له اوكي، احتفظ فقط بالنسخه الاصغر اللي هي 50% اللي هي دي. طب تعالوا كده يا شباب كده نتصفح، تمام، ادي النسخة. طبعا ممكن اضغط على كنترول والت وزيرو عشان اشوف المشهد كامل، تمام. اهو نشوف هل حصل تغيير في الوثيقة. ادي افتح الدبليو، طبعا بيجيب لك الخطوط الارشادية كلها. ادي دبليو، شوف بقى حصل ايه. ادي اول مشكلة عملها انديزاين في الطريقة دي. طيب خلينا احفظ، تمام، الطريقة دي، تمام. شايف ازاي بوظ لي الدنيا كلها. طيب هقول له هنا فايل سيف از، اوكي، وهقول له ان دي دليل ارشادي الحدائق، ولكن بطريقه ايه اللي هي انديزاين، اللي هي باستخدام الترناتيف لي اوت، تمام، هي اي ال، وهقول له هنا 50، تمام، برسنت، انها اصغر 50%، اوكي اهي سمولر، واقول له هنا سيف عشان بس اقدر اقارن. كده خلاص عملت سيف. هقول له بقى ايه، افتح مره ثانيه الوثيقه اللي هي الرئيسيه، تمام، اهي قبل التغيير. دي الوثيقة بتاعتنا الرئيسية، اوكي، قبل اي تعديلات، تمام، كانت كل حاجة في مكانها زي ما انت شايف كده، اوكي. طبعا لو دخلت على الفايل دوكيمنت سيت اب هيقول لك ان مقاسها كام، 24 في 20. اذا دي الوثيقة الاصلية. طيب هاجي هنا بقى ايه، هستخدم طريقة اخرى من طرق الديزاين في عملية التصغير. هقول له بقى من قائمة فايل اديني الطريقة اللي هي adjust layout، دي الطريقة الحديثة اللي ظهرت في اصدار 2019، تمام. طيب هاجي هنا في نفس الطريقة، تمام، هقول له هنا end نجمة نقطة 5، تمام، ادي end نجمة نقطة 5، اوكي. طبعا النجمة دي اللي هي شيفت 8. طبعا هو هنا لوحده بقى ايه، اختارها لاندسكيب، تمام، مش هحدد حاجة هنا، ولكن اقول له ايه، هقول له adjust logged content، ده اللي فشل فيه اللي هو اظن create alternate layout. طيب وهضغط على اوكي. خلينا نشوف انديزاين هيدينا ايه، تمام، اوكي، ادي انديزاين هنا عمل لي اوكي الامر. شوف العنوان ضرب ازاي، الخطوط كبرت جدا، تمام، شايف ازاي كل حاجة عندي ايه ضربت. طبعا ادي حرف الدبليو اصبح عندي كمان اوفر سيت تكست، مشكلة الجدول كله اختفى. طبعا دي العلامات اللي هي بتقول لك ايه ان في نص مخفي يعني. طيب خليني كده اقول له اندو،
تمام. ادي undo adjust layout. مره تانية نعملها، ولكن ايه، هنقول له يا انديزاين ظبط لي الفونت. تمام. اذا هاجي هنا ادي نجمه نقطه 5، هضغط مفتاح الاند، بعد كده نجمه نقطه 5، يعني اقسم لي ده بالنص. طيب هقول له هنا ايه adjust font size. تمام. طيب مش هحط بقى الليميت، خليه هو يتصرف لوحده، واضغط مره ثانيه على اوكي. ادي انديزاين. شوف ماشي اوكي، العنوان سابه، المسافات كبرت جدا، النص كله راح فين؟ اختفى. يعني هو بوظ لي الدليل حرفيا. تمام. طيب خليني بقى ايه، هقول له هنا فايل سيف، هقول له حفظ باسم، وهسميه اوكي ان هو ده هيكون الانديزاين. اوكي adjust layout. تمام. اذا adjust layout هسميها مثلا adjust layout عشان اميزها عن التانية. ادي 50% smaller. اقول له هنا سيف. تمام. اهو قلت له سيف. كده اصبح الاثنين عندي، دي الالترناتيف لي اوت ودي الادجست اللي هي لي اوت. طيب خليني بقى ايه افتح الملف الاصلي مره تانية. هقول له بقى فايل اوبن. الملف الاصلي ما كانش معاه اي حاجه، على طول ايه جاردن جايد لاين على طول، اللي هو مقاس 24x20. ده اللي هو الملف الاصلي. مظبوط. تعالوا بقى نستخدم السكريبت. تمام. اللي هو الكويك ريسايز قلت لكم عليه. السكريبت ده يا شباب هتحمله من الموقع الشركه. تمام. اللي هو كويك ريسايز، الموقع اسمه id-extras.com. هتخش هنا وتعمل داونلود للتريال، النسخه اللي هي ايه، النسخه التجريبيه. طيب النسخه التجريبيه دي بتكبر او تصغر بمقدار 15% عشوائيا. تمام. هي بس بتوريك هي عباره عن ايه، ودي الواجهه بتاعتها. طيب انا اشتريت النسخه دي. تمام. هي سعرها $59 اوكي في موقع الشركه، وعملت داونلود ليها وحطيتها داخل فولدر. تمام. السكريبت. طيب يعني انت مثلا هتعمل تحميل للسكريبت اللي هو مثلا الديمو. هتاخد السكريبت ده تقول له هنا كوبي. تمام. وتروح للانديزاين. اوكي. وتختار ويندو ثم يوتيليتيز ثم سكريبتس. تمام. طيب هتعمل هنا تطلع فوق. اوكي. تعمل رايت كليك على يوزر وتقول له ريفيل ان اكسبلورر بالنسبه للويندوز، او ريفيل ان فايندر في الماك. طيب هتخش بقى على المجلد سكريبت بانل وتعمل بيست اوكي للسكريبت. انا اوريدي اشتريت النسخه الفول فيرجن الكامله الكويك ريسايز، وبالتالي انا مش هعمل بيست، بس انا كنت بوريك الطريقه. طب هقفل ده النافذه دي. تمام. وهاجي بقى عند الفايل بتاعي ده. اوكي. هروح لكويك ريسايز، هلاقيه تحت هنا. ادي كويك ريسايز. طيب دبل كليك عليه على طول هتجيلي النافذه دي. هو سهل جدا استخدامه. هقول له هنا انا عايز 5%. طبعا عندي هنا يعني اكتر من طريقه، ممكن اصغر او اكبر بالنسبه مئويه، او بالبوصه، او بالسنتي، او بالملي، او بالبوينت، او بالبايكا. طيب هاجي هنا اقول له ايه، اديني 50. طبعا انا ظابطها على كونسترين بروبورشنز، اذا يعني هو هيحافظ على نسبه الطول والعرض. اوكي. 50% اصغر، واضغط على اوكي، وبالتالي بدا السكريبت يشتغل معايا. شوف حط كل حاجه في مكانها. ادي كنترول والت وزيرو عشان نشوف السبريد. شوف الفايل دوكيمنت سيت اب، لو انت دخلت عليه تمام تكتشف ان الملف نزل بالفعل الى 12/10 بعد ما كان 24/20، وكل حاجه موجوده في مكانها. شوف كل حاجه موجوده في مكانها، الجداول في مكانها، النصوص واضحه، الصور تمام، كل حاجه في مكانها. ممتاز جدا مقارنه شوف باللي حصل هنا من تخريب للاسف بالادجست لاي اوت. اوكي. او اللي هي الكرييت الترناتيف لاي اوت. شوف كنترول الت وزيرو، يعني اتشوهت الدنيا هنا يعني. طيب خلينا نقفل النافذه دي ونقفل النافذه دي. تمام. طيب ده اللي عمله الكويك ريسايز. خلينا كده اعمل سيف. ادي فايل سيف از، واقول له ده ان هو الكويك ريسايز. تمام. هقول له ايه ان ده 50% ايه اصغر. تمام. اهو اقول له هنا سيف، ده اللي هو الاصغر. طيب تعالى بقى نفتح النسخه الاصليه مره ثانيه. طيب تعالى نفتح اوبن ونفتح الملف الاصلي اللي هو ايه مقاسه 24×20. طيب ده الملف الاصلي.
اوكي، لو رحت للفايل دوكيمنت سيت اب، ده ملف المشروع الاصلي كان مقاس 24 في 20. هاجي هنا ايه، عايز بقى اكبره، ماشي، عايز اكبر الفايل. طيب خلينا كده استخدم الفايل اللي هو ادجست لي اوت، اوكي اهو. طيب ادي مفتاح الاند، بدل ما اضغط بقى على النجمه، لا هقول له باك سلاش نقطه 5، اوكي اهو كبر الضعف، ادي اند باك سلاش نقطه 5 كبر الضعف، اصبح 48 سم في 40. تمام. طيب هقول له هنا ايه، خلي بالك من الفونت والحاجات اللوجد، بس اقول له هنا ايه اوكي. خلينا نشوف هيعمل ايه. كده كبرناه 100%. شوف الفونت اوكي، طبعا في حاجات سابها زي ما هي. المسافه هنا ضاقت، شوف في عندي مسافات. طيب خلينا كده نحفظ ده، فايل سيف از اهو، وهنسمي ده اوكي اللي هو adjust تمام لي اوت، ان هو ده يصبح ايه 100% اكبر. تمام، او نقول له 200% bigger adjust layout 200% bigger. اوكي ادي اوكي. طيب تعال بقى نفتح الفايل الاصلي، ادي open recent او open. تمام، نفتح الملف الاصلي. تعال برضو نجرب الكويك ريسايز، ادي السكريبت، ادي الكويك ريسايز ده بكليك عليه. تمام، هقول له بقى ايه، اديني الملف ده 200% اكبر. تمام اهو ادي اوكي. تعال شوف هيعمل ايه. شوف ادي كنترول الت 0. تمام، شوف كويك ريسايز سكريبت خطير جدا. شايف ازاي ما حركش حاجه من مكانها. شوف لو احنا بقى رحنا مثلا نفس الصفحه اللي هي 10 اللي هنا دي، شايف حصل ايه. شوف ده في الملف اللي هو عمله 200% اكبر عن طريق الايه الادجست لي اوت اللي جاي مع الديزاين، بينما هنا شوف ساب كل حاجه زي ما هي. اوكي، لو انا بقى عايز اقارن، خلينا كده اقفل ده واعمل سيف لده، اقول لي ادي، اقول له هنا فايل سيف از، وهقول له اديني بقى ده اللي هو كويك ريسايز. تمام 200%. اوكي اهو، اقول له هنا سيف. تمام، واروح افتح الملف الاصلي، ادي فايل اوبن. تمام، اللي هو قبل التكبير. تعال بقى نشوف. اوكي ادي كنترول وجي، روح صفحه 10. تمام، تعال بقى نقارن. بص ده اللي اتكبر 200%، وده تمام. شايف ازاي؟ طب تعال نروح صفحه تانية كده اهو. تمام، دي صفحه 12. طب وهنا صفحه 12. تعال نقارن. شوف يعني كويك ريسايز قام بالمهمة على أكمل وجه. تمام، الملف ده أكبر 200%. تمام، الحجم هو الضعف، وطبعا قام بالمهمة على أكمل وجه. طبعا لازم تنتبه يا شباب لما تيجي تكبر بالذات من موضوع اللي الدقة الفعالة. تمام، يعني شوف هنا الدقة الفعالة انخفضت، طبعا لازم تكون ايه الدقة الفعالة عندك على الأقل تكون 240 أو 220. شوف هنا الدقة الفعالة 292، فدي حاجة تنتبه ليها. دي بس ملاحظة كنت حبيت أضيفها، ولكن أوقاتي هنا كنت بوريك مدى القوة الرائعة لهذا السكريبت. بإمكانك برضو إنك أنت في السكريبت ده وأنت بتعمل دبل كليك عليه، ممكن تخش على تمام على الأباوت وتحط صح على كرييت منيو ايتم، وبالتالي السكريبت هيعمل لك منيو ايتم باسم اي دي اكستراس اللي هي اسم الشركه، وممكن توصل للسكريبت من هنا. طبعا لازم تكون مشغل انديزاين في طور المسؤول، لازم تكون مشغل انديزاين في طور ايه تشغيل كمسؤول او ران از ادمنستريتور عشان تنجح ايه الفكره دي. طيب تاني حاجه عندك هنا السكريبت بيسمح لك اوكي انك انت تعمل ريديفاين سكيلينج ل 100%. يعني مثلا احنا هنا لما جينا كبرنا ده مثلا الى ده، طبعا ده الاصلي. لو رحنا للنسخه اللي احنا عملنا عليها، لما كبرنا ده الى 200% ايه اللي حصل؟ قال لي هنا ان هو كبر 200%، ولكن انت فعليا وانت بتكبر ممكن تقول له لا اعمل لي ايه ريديفاين سكيلينج از 100%، يعني إيه ما تحسسنيش ان انا كبرت حاجه، هتخلي كل الاطارات النصيه التكست فريمز كلها واخده 100%. طيب في ملاحظه يا شباب مهمه جدا عايز اقول لكم عليها، هي ان السكريبت لما تيجي تشتري اوريجينال تمام من موقع الشركه هيبعتوا لك سيريال نمبر. السيريال نمبر ده لما تيجي تحط سكريبت اول مره كوبي بيست هيقول لك دخله، ودخل اسمك الاول واسم الاخير، وبعدين لازم تكون كونكتد بانترنت، لانك انت لما يكون عندك حساب كرييتيف كلاود اوكي، فالسكريبت بتاعك هيربط الاكتيفيشن تمام تفعيل السكريبت بحسابك في الكرييتيف كلاود. ده كلام مهم جدا. لو انت عندك اصدارات CS6 او CS5 لان هو بيشتغل من اول CS5 الى CC،
فالسكريبت هيربط نفسه بالسيريال نمبر بتاع البرنامج اللي انت منزله. يعني لو انت منزل CS5 او CS6 هيتربط بالسيريال نمبر، لو انت منزل CC هيتربط بحسابك في الكرييتيف كلاود. ده كلام مهم جدا عشان تاخد بالك انك انت ممكن تشغل نفس النسخه على اكتر من جهاز، ولكن يكون نفس الحساب اللي هو الكرييتيف كلاود بتاعك. تمام. السكريبت ده مش هينفع تديه لواحد صاحبك، تمام، لازم ايه انك انت طالما اشتريته خلاص انت اللي هتشتغل بيه. لو انت حابب تاخد تخفيض على سعر السكريبت تواصل مع الاداره تمام بتاعه الشركه. لو اثبتت انك انت جهه تعليميه فالاداره اكيد هتعمل لك تخفيض بلا شك يعني. وده كان شرح ومقارنه ما بين الكويكس ريسايز السكريبت الاحترافي في التكبير والتصغير على انديزاين، وبين طرق انديزاين في التكبير والتصغير التقليديه. These my daddies make it hurt.